ايه يا حلوة، انتي وهي رايحة فين؟ بتتفرجي على الفيديو من برا ليه؟ ادخلي الفيديو، حطي لايك واشتركي في القناة من كلمة اشتراك اللي تحت الفيديو، وتفعيل الجرس عشان خاطر يوصلك مني كل جديد. ادخلي الفيديو وان شاء الله هتلاقي كل حاجة ترضيكي. بإذن الله ده يومنا كامل مع بعض، هنعمل فيه شوية حاجات حلوة، وهنشوف يومنا بيبدأ ازاي من الصبح بدري. الصبح بدري بقى آية الكرسي يوم الجمعة بتظبطي أمور بيتك وبتظبطي دنيتك. أول حاجة بنعمل ايه؟ نعمل كوباية شاي حلوة كده صغننة، وبنعمل ساندوتش جبنة بناكله، ونبدأ اليوم بالصلاة على الحبيب. قلبكم يطيب، اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين. هنعمل بقى ساندوتش الجبنة ونظبط حياتنا كده ونظبط دنيتنا، وناخد كوباية الشاي وساندوتش الجبنة ناكلهم، وبعد كده نبدأ ايه يومنا بالصلاة على الحبيب. هنا كنت طلقت بقى أول حاجة بعد ما خلصت وصليت وظبطت حياتي كلها. طلعت هنا عند الطيور، حطيت لهم الأكل. كان عندي شوية طيور كده، حطيت لهم الأكل وظبطت لهم الأكل كله. وهنا بقى بعد ما حطيت الاكل للطيور، عندي شوية حمام هطلع لهم كمان فوق السطح احط لهم الاكل بتاعهم. هما كمان كنت بوريكم بطلع لهم من على السلم ده او كده، بسد بالخشبة دي عشان الطيور ما تطلعش قدام الباب تبهدل الدنيا. وهاخد اكل الحمام واطلع فوق عند غاية الحمام احط لهم او كده. كنت بصور لكم وانا طالعة. هنا كنت دخلت بقى غاية الحمام. هنا عندي حمامتين تلاتة اربعة كده حلوين والله يا ولاد. انا كان عندي بالظبط 50 جوز حمام، والغاية دي كانت مليانة. بس ولله الحمد، يعني بصيت لقيتهم كلهم مرة واحدة الحمامة تبقى طايرة وتقع من على وتقع عليا ميتة. المهم دول انا كنت قنيتهم بقى. بعد كده اشتريت 3 جواز وابتدأوا عندي بيضوا ويطلعوا حاجات صغننة حلوة كتاكيت كده ايه، صغننين زي ما انتوا شايفين. انا عايزة اشمسهم بدل ما هم قاعدين في قلب العش بتاعهم دبلانين كده. قلت هطلعهم في الشمسية، هحطهم تحت الشباك بدال الحتة المظلمة اللي جوه دي. حطيتهم هنا اهو، ابوهم وامهم واقفين لهم والاكل محطوط. انا عندي جوز هنا كبير حمام رومي. عندي جوز حمام رومي، والجوز اللي هو الرصاصي ده مش عارفة اسمه ايه بصراحة، وواحد بلدي. المهم ان هو البلدي اول واحد اشتغل فيهم. كنت بقى كده خلاص خلصت عند الحمام وظبطت دنيتي فوق، ونزلت بقى كده ايه اظبط الرخامة واشوف يومي هيبدأ ازاي بقى. انتوا معايا واحدة بواحدة مع بعض بالصلاة على الحبيب. بس ما تنسيش تشتركي في القناة وتحطي لايك وتشير الفيديو مكان ما يعجبك يا حبيبة قلبي. يومنا النهاردة كان مليان شغل ومليان حاجات. انا كنت فرمة معاكم توم. دي المكنة مكان ما فرمت التوم. انا عارفة اني بطول في المونتاج وعارفة اني بطول في الفيديوهات، بس عذرا يا حبايبي والله العظيم. الحمد لله اللي بيجيب ربنا ولله الحمد، ودي كلمتنا على طول الدايمة. الحمد لله على اللي بيجيب ربنا. هنا كنت ربطت المكنة بتاعتي وحطيتها في كيس عشان متلمش دهون في قلب الضرفة، لان بطول على ما بعمل بيها حاجة. ولميت الرخامة بتاعتي، شلت ازازة اللبن وعلبة الجبنة والشاي مكان ما فطرنا. وقلت هنا بقى ايه، هظبط الضرفة دي فيها شوية علب بلاستيك كده، شوية صواني وحلل صغيرة كده ما بتكونش على قد الطبخة. فركناها على جنب، ان بسم الله ما شاء الله طبختنا زادت. هنا انا كنت مبيضة رز. فانا عايزة احط الرز بتاعي بعينه في قلب الجيركن ده. انا مظبطاه ونضيف، بس هو اللي فيه دي فضلات جير فضلات لون، يعني مش بتضره. انا كده كده الرز بغسله. انا كنت مبيضه كميه من الرز بسم الله ما شاء الله اللهم صل على النبي. فضيت بقى هنا في البرطمان ده وبسحب منه واحده بواحده. بيبقى عندي في ارضيه المطبخ كده، وكمان ساعات بستعمله اقعد عليه، احط سفنجه واقعد عليه. هنا بقول لكم احنا لسه الجو الصبح بدري قوي والسما مغيمه. انا هنا بقى كنت نضفت كل حاجه، وهقف بقى اغسل مواعيني واظبط دنيتي. هغسل شويه المواعين اللي عندي. كان الكنكة دي مكان اللبن وبراد الشاي
وفي براد شاي تاني، وكنت بقى باغسل الحاجة بتاعتي وباضبّط الدنيا كده بحيث إن هي كل حاجة تكون حواليّا نضيفة. أنا هاخدكم اليوم ده من الفطار للعشا تصوير، بس مش عايزاكم تضيّعوا مجهودي وتعبي على الأرض، عايزاكم تشتركوا في القناة من كلمة اشتراك اللي تحت الفيديو، وتفعيل الجرس، وتشيّروا الفيديو بين صحابكم وحبايبكم في أي مكان يعجبكم يا حبايب قلبي. هنا كده بالشكل ده بقى كنت غسلت كل المواعين بتاعتي، والجو كان ساقعة، ساقعة أقول لكم إيه بس، وأنا كنت مشغّلة بصراحة المَيّة السخنة، غسلت المواعين بتاعتي، وبدأت واحدة، واحدة ألِم حاجتي. بالصبر يا بنات بالإعانة بربنا إن شاء الله ينوّل لِك كل اللي في بالِك. أنا عايزاكم بس تدعموني بالاشتراك في كلمة في القناة من كلمة اشتراك اللي تحت الفيديو وتفعيل الجرس، عشان خاطر يوصل لكم مني كل جديد، وإن شاء الله تشجعوني وتدعموني الدعم التام إن أنا أستمر في التصوير وأعمل فيديوهات وأعمل روتينات حلوة إن شاء الله بإذن الله زي كده. أنا بدأت بقى هنا أهو. كنت خلاص خلّصت الحوض وخلّصت شوية المواعين اللي عندي. كانوا طبقين مكان العشا، وكان مكان الفطار الصبح. أنا هنا كده كنت ضبّطت كل دنيتي، وجيت بقى عشان أكنس الأرضية وأمسحها. لمّيت الفرشة معاكم، هي بصراحة الأرضية كانت نضيفة ما كانتش وسخة أوي، بس لازم من النضافة بحيث إنِّك وقفتِ في المطبخ خلاص هتضبّطي دنيتِك وهتكنسي. هنا كانت بُصّوا البتاعة بتاعة الشبشب كانت مخلوعة. آآ وأنا شِلتها بعد كده، كان شكلها وِحِش. المهم إن أنا كنست وضبّطت الدنيا بتاعتي زي ما أنتم شايفين كده أهو. لمّيت كل حاجة هاجيب بقى الجاروف وهالِم كل الدنيا دي. أنا كنت كنست وخلّصت كنيس، وجِبت بقى هنا كده شوية Dettol في شوية مَيّة، وبلّيت الخرقة دي على المساحة، ولمّعت البلاط بحيث إن هو يكون برضه نضافة كده من على الوش يا بنات، بحيث إن هي تكون كل حاجة منظرها في الشكل العام حلوة، مش وِحشة، مش مبقّعة، مش موسّخة. وسوري يا حبايبي على منظر آآ آآ يعني المنظر كل واحد الحمد لله ولله الحمد. كل واحد حياته حلوة، وكل واحد راضي بحياته، لو حاجة صغيرة ضبّطيها، لمّعيها، عيشي حياتِك وعيشي لحظتِك فيها. أنا هنا كانت فرشة المطبخ عندي كنت غاسلاها ونشراها، فحطيت الكليم ده وحطيت السجادة بتاعتي، كده كان المطبخ كله اتهيأ وأنا فترة وحلوة وكويسة. قُلت بقى إيه أقف بالمرّة أنضّف حاجة المحشي. كنت هاعمل محشي، هاعمل معاكم النهارده محشي كوسة وهاعمل أكل جميل جدًا، جدًا، بس تابعوا الفيديو. جِبت بقى الطماطم بتاعتي هنا أهو بالشكل ده، وهانضّفها وأنضّف الخضرة بتاعتي. هاضبّط يعني كل حاجة بتاعة المحشي هيّاها، وهنعمل المحشي كمان سوا وهنسويه سوا، وإن شاء الله الفيديو ينول إعجابكم وما تضيّعوش تعب وشقايا كلّه على الأرض. وسوري يا حبايبي لو في صوت طالع من الجيران في الصوت بس أمري إلى الله. جيراننا عندهم طاقة. هنا كده كنت هاقطّع الطماطم بتاعتي وأضبّطها وأحطّهم على جنب، وهاضبّط بقى الحاجة إيه، على حسب إيه، احتياج إيديّا كده على طول. أنا معايا خضرة وشبت وبقدونس، تكسبي المحشي بتاعِك تكتّري فيه الخضرة والشبت والبقدونس، وتكتّري الصلصة بتاعته كده، حُطّي عليه كزبرة مطحونة في قلب بُصّي أنتِ هتبُصّي الخطوات وهيعجبِك إن شاء الله. وأنا عاملة على القناة وصفات أكل من غير روتينات يومي، من غير وقفتي في المطبخ، ممكن ترجعي للقناة هتلاقي عليها 150 فيديو أو 100 حاجة و60 فيديو. منهم وصفات كتيرة وحلوة ولذيذة وكلها على قد الإيد، ممكن ترجعي للقناة وهتلاقي اللي يعجبِك فيها إن شاء الله بإذن الله. هتلاقي اللي يرضيكِ يعني في القناة، لإن أنا شغّالة على القناة ليّا سنتين يا ولاد تصوير فيديوهات ومونتاج، والله ما أكلت منها لقمة عيش لسه. فأنا محتاجة منكم الدعم. الدعم، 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 شيّروا الفيديو. واللي يشوف الفيديو ما يشوفوش من برّه بس، يدخل على الفيديو من جوّه ويحط لايك ويحط كومنت حلو تشجيعي يعرّفني إنه دخل القناة وإنه شخص محترم يتشال على الراس. اللي يدخل القناة عندنا كإنه دخل بيتنا هياخد واجبه إن شاء الله بإذن الله. المهم إن هنا الكوسة بتاعتي كانت طرية وجميلة، جميلة، جميلة، جميلة. كانت تحفة صراحة في المحشي. أنا كنت باجيب بقى الكيس الأسود ده
بلم فيه فضلات الاكل، لان زي ما انتوا عارفين الطيور كانوا معانا في اول الفيديو بيكونوا مستنيين بصراحة، برمي لهم فضلات الاكل وبياكلوا فضلات الاكل يعني، وبيشوفوا ايه حاجة البيت كده بتكون بصراحة ليها طعم عند الطيور، بيطيروا ويطفطفوا عليها كده، فأنا بفرح فبشلهم وبلمهم الأكل، بلم لهم الأكل. وتوفيرا برضو من العلف، العلف غالي. هنا هغسل الكوسة بتاعتي، وقبل ما أقورها عشان الكوسة كانت طازة، قبل ما أقورها هحط شوية مية دافيين، دافيين مش سخنين، خلاص، عشان الكوسة متخشش معاكي في السوا. وهتحطي بقى عليهم ملح، هرصهم بالشكل ده اهو كده. وانا كان عندي كرنب في الفريزر، طلعته حشيت من خلطة المحشي وكملت برضه. يعني محشينا ما كانش كوسة بس، كان محشي كرنب ومحشي كوسة. وولادي ما بيحبوش ولا البدنجان ولا الفلفل في الحشو، هو يا كرنب يا كوسة. وقليل لو عملت محشي كده يعني من غير كوسة وكرنب، سوري يا حبايبي. المهم هنا انا جبت بقى بصلتين عشان نظبط خلطة المحشي اهو كده. وسبت الكوسة بتاعتي قبل ما اقورها في مية بملح دافية، هتطري الأنسجة. والكوسة عمرها ما هتفلق معاكي ولا تكسر معاكي ولا تهدري كوسة. كوسة غالية، الكيلو ب10 جنيه يا ولاد وب12 جنيه. فاعملي الخطوة دي وانتي بتحشي الكوسة، والله عمرها ما هتكسر معاكي. هنا بقى كنت قطعت البصل ماشي. كنت حاطة هنا سمنة على زيت، نزلت البصل اتحمر. الواجهة بتاعت البوتاجاز دي عايزة اغيرها ان شاء الله على رمضان، لو عرفت اصور معاكم روتينات تنظيفات رمضان هننضف مع بعض. هنا ده التوم اللي كنت مفرزاه معاكم، ارجعوا للفيديو مفيد جدا جدا جدا. هتلاقي فيه حاجات سهلة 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 من البيت تعمليها، مش هتشتري لها حاجة مخصوص، مش هتشتري حاجة تعمليها. حط معلقتين توم محترمين. التوم لما بيكون متفرز انا بكتر منه في الاكل، لاني بحس بصراحة التوم الفريش فريش. بس كان لازم، انا ما بحبش بصراحة، ما برجحش ان اخزن التوم، لكن بخزنه في الحالة اللي كان فيها عندي دي. خلاص، انا بشيل بقى عيدان الخضرة اللي انتوا شايفينها دي، مش هرميها. هتبصوا هعمل لها ايه، بصوا وصلت للورق، هاخد كل ده وهرميه معايا في قلب التقلية. هيديكي شمخة محشي، هتجيب ريحة المحشي بتاعك هيجيب من على اخر الشارع. خلاص، هاخد نص عوادين الخضرة اهو كده، ركنت دول، اخدت دول بقى هحطهم على البصلة. هتكون معايا تديكي، بصي بقى، حطيت اللوري، حطيت الكزبرة، حطيت بهاراتي، هيأت المحشي بتاعي. وهنزل الملح، وهمسك الخضرة بتاعتي احطها كمان. سوري يا حبايبي لو الكلام مش مترتب مع الخطوات، بس الفيديو متصور معايا والله العظيم من اسبوعين. تقولي لي ليه يا آية الإهمال، وليه تهدري، وليه مجهودك في القناة هيروح، وكسل يا ولاد، والله كسل وعدم نفسية. أنا ساعات بتجيني صدة نفسي إني أمسك التليفون. دي نفسية بقى مش نفسية، مش عارفة ايه بالظبط. بس المهم إن أنا هنا بنعمل المحشي، خطوات المحشي يعني. وعايزاكم تدعموني بس بكومنت حلو تشجيعي كده تحت، إني أتشجع وأصور وتدعموني، يعني بمعنى أصح ادعموني. انا هنا بقى كنت نزلت الخضرة بتاعتي مع البصلة والثوم واللوري والبهارات، هي دي اللي بتعمل شمخة لتغديعة. انت بتقولوا تغديعة لتسبيكة اهلي والناس اللي حواليا يقولوا على التسبيكة تغديعة، بيخدعوا لها. المهم ان انا هنا ما بخدع لهاش، انا هنا هسبك بقى التغذية بتاعتي. البصلة لسه زي ما انتوا شايفين فيها الروح، وهنزل عليها كمية الطماطم بتاعتي اللي انا غسلتها معاكم في اول الفيديو، بس بعد ما البصلة تتقلي شوية البصلة. هنزل عليها كمية الطماطم اللي انا مجهزاها اوريدي. خلاص يا جماعة، انا طريقة كلامي عادية والله، طبيعتي كده. انا مش معقولة همسك فيديو اسجل عليه صوت 20 او 22 دقيقة، يعني تلت ساعة وانا بصطنع الكلام. استحالة حد يكون بارع
انه يمسك فيديو 20 دقيقة يخترع مش يخترع، يظهر شخصية غير شخصيته. يا جماعة دي شخصيتي ودي طبيعتي. الناس بتشوفني بشكلي، ناس تعرفني معرفة شخصية تشوفني بشكلي تقول لي الصوت اللي على الفيديوهات ده مش صوتك. ليه يا جماعة؟ وانا عشان شخصية حادة؟ انا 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 شخص طبيعي عادي. انا بالفطرة. اللي بيجي على الهوا بعمله. وانا حابة دلوقتي اعمل كده هعمل كده. انا لما حبيت اظهر في القناة ظهرت في القناة بصورتي. ولا هو عيب ولا هو حرام ولا هو آم، اي حاجة من ده كله، طالما ما بعملش حاجة غلط خلاص. بصوا المهم الكوسة، خلينا في المهم والأهم. الكوسة بعد ما حطيتها في المية بالملح، بصي بقى الطريقة ازاي. هي بس المقوار كان ساعات من كتر ما هي طريقة بيفلت مني من الناحية التانية. هقور بقى الكوسة بتاعتي واظبطها، وهخلي الكوسة بتاعتي كده عروس، عروس قمر كده. هنظبطها. بس خطوات الفيديو هتيجي قدامي وهفتكر انا كنت بعمل ايه وهسجل لكم عليه الصوت. الفيديو مصور والله من زمان. سوري يا حبايبي، سوري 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 لاي حد ان شاء الله، حتى لو واحد اتنين بس هيعملوا. المهم نورت الكوسه هنا وركنتها، وكنا بقى رحنا ايه لعشه الفراخ. فاكرين الطيور اللي اكلناها الصبح؟ الولاد كانوا شايفين ديك عجبهم، يا ماما هاتلنا ده ناكله. يا ولاد يا مفتريين، ده خليكوا كيوت، خليكوا عيال كيوت كده، ما تكونوش عيال مفتريه كده. لا هم عايزين ديك من اللي كان بره يذبحوه. انا هنا كنت خلصت بقى خلطة المحشي، وحطيت سنة من التوم مع الني كده هتديكي ريحة. المهم ان احنا كنا دبحنا الديك وظبطناه بس ما جبتش معاكم حتة الدبيح. وجيت هنا بقى بعد ما سلخته ونضفته، وقفت انضفه بقى على الحوض كده زي ما انتم شايفين. بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على النبي، ابيض قشطة. طب الفرخة دي هتقضينا ان احنا كنا واكلين امبارح اوريدي، يعني كنا واكلين امبارح طيور، بس الولاد عايزين المحشي فرح منه شوربه. قلت لهم عينيا حاضر، هعمل لكم شوربه وهعمل لكم ايه مجادم لا بس مش عاملاها انا بلعب بس سوري يا حبايبي، انا بلعب بس برجلين الديك واشبكها له ببعض بس. لكن ده الاكل ده هينزل الرجلين والاعضاء اللي طلعتها دي كلها هتنزل للكلبه بتاعتنا تحت. هنا بقى كنا ظهر بقى، كنا بعد الظهر كمان بوضب الغدا. مسكت شفشفت شفشفت الديك. شفشفته بقى بيبقى فيه شعر رفيع كده. ان شعر رفيع كده بشفشفوله سوري يا حبايبي، البرد مبهدل الدنيا. هنا كده كنت بقى ايه شلت الحاجات الصغيرة دي شعر كده تحت الجلد كان عايز سكراب الديك ده بنضف كل حتة فيه محتاجة تنظيف. بشيل المكان اللي بيتبرز منه وبظبط الديك انا هنا كنت بضحك لان اسلام كان معايا في قلب المطبخ، يقول لي ده انت بصي قطعتي الديك سلختيه. قلت له متخيلاك انت في الديك يا حبيب قلبي سوري يا حبايبي على عدم قدرتي على الكلام، والله معايا الدور برد جامد وكتر الكلام هيجي عليا صدري. احنا هنا بنسجل في الدقيقه ان شاء الله 18 وهيكون الفيديو يعني خلاص قرب يخلص. هنا اهو كنت حطيت بقى الديك يتغسل وانا غسلته وهعمله مكتف. يا ولاد تقولوا لي بتحبي الطيور مقطعه حتت اربع ولا بصوا بقى ابيض قشطه من جوه، اللي فيه دي حتت كبده اللي هي بتبقى عند الورك دي. في ناس بتقول شيليها بتعمل زفره ومش زفره، لا ما بتعملش معايا زفره ولله الحمد. الرك على غسيل. انا كنت غسلته وكتفته ولسه هغسله تاني، يعني ده جه تحت ايدي اللي ما بيرحمش. هنا راس الديك بنتي كانت بتقول لي اعملها لي يا ماما واعملي لي العرف بتاعها، قلت لها حاضر عيني. عملت بقى الديك هنا كتفته تكتيفه حلوه، وهو بسم الله ما شاء الله اللهم صل على حبيبي محمد كان شايل وزن. هنا هفتح هعمل بقى ايه
هحط بوكيه جرنيه في شويه ميه وهحطهم على النار. بصلايه، طماطمايه، كوسايه، جزرايه. هنا دول حتت بصل كده، كنت بمسك نص البصلايه، ما بحتاجش البصلايه كلها. جيت بقى هنا هسيبهم يغلوا وهقف للمحشي. انا هنا كنت حطيت قعر الكوسه، عارفين القعر بتاع الكوسه، القلب بتاع الكوسه، حطيته في قعر الصينيه علشان ما يحرقش الكوسه، وكمان هو ما يتحرقش. اوعك تحرقيه او تدوسي عليه في السوا. ادي الكوسه الميه بتاعتها المظبوطه عشان تستوي، علشان خاطر القعر ده ما يتحرقش. يا لهوي لو حطيتي معاه شويه بصل. هحشي الكوسه بتاعتي اهو كده، هحشيها واظبطها. وهحطها في الصينيه. هظبط الكوسه بتاعتي، وانا كان عندي ورق كرنب في الفريزر، طلعته هحشي بيه صينيه تانية. هعمل صينيه كوسه وصينيه كرنب، هتكون ان شاء الله حلو اهو كده بالشكل ده. هحشي كل بقى الكوسه بتاعتي. ههدى يا حبايبي في الكلام شويه علشان صدري ما يقومش عليا. بضغط على الكوسه، طارت مني، بس ما طارتش يعني الطراوه المستفزه، طارت مني وما اتكسرتش منها ولا كوسايه، ولله الحمد. هنا بقى كنت خلصت بقى الكوسه بتاعتي كلها حشو اهو بالشكل ده. كنت خلصت الكوسه بتاعتي كلها حشو، كنت كمان سقطت الدقيق في البوكيه جرنيه اللي قلت لكم عليه. الفراخ البلدي تشربي شوربتها، تعمليها بنفس الطريقه، بس تحافظي انك تلمي الريم من على الطرف. هسقي الكوسه بتاعتي بالشوربه البلدي، وهحط الكوسه والجزره دي يتشووا كده على الوش. بس ولادي قالوا لي لا شيليهم عشان احنا عايزين الكوسه محمره، عايزين الكوسه محمره. على فكره انا سويتها من الالف للياء، يعتبر على الفرن، في الفرن. هشيل بقى، بصوا عرف الديك بنتي دي، او كنت هسيبهم كده، وبعدين بنتي قالت لي لا احنا عايزين الكوسه محمره. قلت لا والله ما زعلها. انت شلت الديك كله، حطيته في صينيه وحطيت عليه سنه زيت. هنا كان محشي ورق الكرنب، وهنا كان محشي الكوسه. هاخدهم كده التلاته كلهم على الفرن، هحمرهم زي ما انتوا شايفين كده. انا كنت حاطه ملح على فلفل، بعد ما الديك طلع حطيت عليه. هنا كان العيش بتاعي، وده الفيديو.